السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد لقناة محبي عصافير الزينة والكوكتيل. في الفيديو ده إن شاء الله أكلمكم عن دورة إنتاج العصافير البادجي أو العصافير الأسترالي. دورة الإنتاج بتبدأ كده من عند ما الأهالي كده الأنثى بتضع البيض لحد ما الزغلول ديتي بيطلع من البيضة. لو طلع أنثى هيبيض إمتى، ولو طلع ذكر إمتى يشتغل ويخصب البيض. بسم الله. دورة الإنتاج في العصافير الأسترالي، بعد ما الأنثى بتضع البيض، عدد البيض بيكون في الغالب أو في المتوسط بيكون ما بين الخمس بيضات إلى التسع بيضات. ممكن يكونوا أوقات 4 بيضات و3 بيضات، وممكن توصل كده ل6 و7 و8، وممكن يوصل ل12 بيضة. فالعصافير الأسترالي بسم الله ما شاء الله بتبيض كتير، وحصل عندي إنه في أنثى كده باضت 9 بيضات. دورة الإنتاج بتتحدد كده من عند ما الأنثى بتضع البيض. خلصت وضع البيض، ودي في الغالب بتكون حسب عدد البيض عشان تحسب الأيام اللي باضت فيها الأنثى. يعني لو الأنثى كده بتتغذى كويس وبتاكل كويس، فإنه هي بتبيض كل يومين بيضة. يعني لو 5 هتبقى كده أخدت 10 أيام. 10 أيام مدة وضع البيض. الوقت اللي بتحضن فيه الأنثى أو عدد الأيام اللي بتحضن الأنثى البيض بترقد على البيض. طبعا في العصافير الأسترالي الأنثى بس هي اللي بتحضن البيض، وأوقات في الشتاء في العصافير اللي بيكون العمر بتاعها كبير شوية بتلاقي الذكر بيدخل داخل البياضة على أساس يدفي معاها البيض، ولكن مش بيحضن، بيقعد كده جنب الأنثى على أساس يرفعوا درجة حرارة البياضة. وده اللي لاحظته عندي في المزرعة. فترة تحضين البيض عند العصافير الأسترالي في الصيف من 18 يوم إلى 20 يوم، وفي الشتاء من 18 يوم إلى 22 يوم. دي المدة اللي بتاخدها كده العصافير الأسترالي لحد ما البيض يفقس. يعني 10 أيام للأنثى وضع البيض لو هي باضت 5، لأنه كل بيضة خلال يومين باضت بيضة، وبعدين بتوقف يوم وبعدين تبيض البيضة التانية، يعني عدى كده يومين. وقت التحضين في الصيف قلنا من 18 ل 20 يوم لو حسبنا، وفي الشتاء من 18 ل 22 يوم. يبقى كده عندنا 10 أيام وضع البيض، وعندنا 20 يوم فترة تحضين البيض، كده بقوا 30 يوم. طيب فترة التغذية، البيض الحمد لله فقس وبيفقس بالتدريج مش مرة واحدة، والأفضل يعني سبحان الله الشيء الطبيعي إنه هو يفقس كده بالتدريج. طب ليه يعني؟ ما هو أنا ممكن كده أخزن البيض وأخلي البيض يفقس في توقيت واحد، يعني كده ما أخليش الأنثى كده تحضن، لأن الأنثى بتحضن من بعد البيضة الثاني أو الثالثة، وتبدأ كده تخرج الذكر يكسر عليها ويخصب البيض وترجع تبيض تاني، وهي تفضل كده محضنة ما تخرجش غير إنه هي في وقت إنه الذكر بس اللي خصب. ليه البيض الأفضل إنه يخرج كده يفقس كده بالتدريج أو مش بالتساوي مرة واحدة؟ الأهالي بيحضروا كده الخلطة داخل الحوصلة دي، وتكون متخصصة إن هم بيكونوا حاسبين المدة اللي هيفقس فيها البيض بالتدريج. فسبحان الله بيكونوا كده مادة كده اللي هي بتكون قبلة الحياة عند الزغلول ديتي اللي هو بيدوها له. فعشان كده بتطلع بالتدريج. بيأكلوا النهاردة زغلول، تاني يوم بيفقس كده تفقس البيضة التانية بيأكلوا الزغلول التاني، بعديها كمان يفقسوا كده بيضتين مرة واحدة، بعدين يفقسوا 3 مرة واحدة. فبتحصل كده بالتدريج، ما بتكونش مرة واحدة. حتى الناس اللي بتربي العصافير بتلاقي العصافير كده العصفور اللي بيخرج الأول من البيضة بيكون حجمه كبير، وبيكون هو اللي بيحصل كده على الأكل الكتير. فعشان كده بيبان كده العصفور اللي خرج من البيضة بشكل كده بدري عن باقي الزغاليل.
آه قلنا كده احنا وصلنا 30 يوم، 10 ايام فترة وضع البيض عند الانثى، و20 يوم فترة تحضير، 30 يوم فترة التغذية. فترة التغذية اللي هي كده عندي كده البيض فقس وطلع الزغلول من البيضة. الزغلول ده بياخد كام يوم تحت الأهالي لحد ما بيبدأ كده إني أعزله زي ما هو كده في إيدي كده. وإزاي كده إني أبدأ أخرجه كده خارج البياضة، يبدأ هو كده هو إيه يعتمد على نفسه. اللي بياخد من 30 ل 35 يوم، وحسب طبعا التغذية اللي حضرتك بتقدمها للعصافير بتاعتك. يعني لو انت بتعتمد على العلف بس هياخد ممكن معاك 40 يوم و50 يوم. لا انت بتقدم كل يوم كده وجبة غير العلف، يعني انت عندك يكون العلف ثابت. طبعا اتكلم عن نفسي ان انا بحط الفلارس والبلكم بس للعصافير بتاعتي، مش بحط الدنيبي. ده حاجة ثابتة بخليها كده في العلفات عندي بشكل دايم يوميا، ما خليش العلف ينقص. لما بيحصل كده في بيض تكون كده عشوش كده البيض فاقس، طلعت الزغاليل كده من البيض، ببدأ اني بودي للعصافير يوم وجبة ببيض بالبقسماط، اليوم الثاني وجبة غلة منقوعة، بعديهم وجبة خضار، بعديهم وجبة فواكه، بعديهم ممكن وجبة برسيم. وابدأ كده اعيد الجدول من تاني، وابدأ اضيف يومين واضيف وجبة جرجير. دي الوجبات اللي هي مفيدة وصحية. وكده يبقى العصفور خلال من 30 يوم ل 35 يوم كده جاهز انه هو يطلع ويعتمد على نفسه زي العصافير دي. يعني دي بسم الله ما شاء الله النهاردة ليه بالضبط 27 يوم. يعني كده انت لو بتسجل العصافير بتاعتك، تعلم كده ترقم البيض اثناء ما قبل ما يفقس، وتعرف انه رقم واحد فقست، تعرف العصفور ده هو اللي فقس الاول، وتبدأ كده بالتدريج بتحسب الأيام بتاعة العصافير. فهتعرف إنه الأكل أو التغذية اللي أنت بتقدمها بشكل صحيح النتائج بتاعتها ممتازة، ولا النتائج اللي بتطلع كده نتائج ضعيفة ومش بتأدي إنه العصفور خلال ال30 يوم أو ال35 يوم دي يكون اكتمل النمو بتاعه وقادر إنه ياكل كده لوحده ويعتمد على نفسه. بعد كده خلاص كده احنا عرفنا 10 ايام وضع البيت. لو قلنا هي الانثى وضعت في المتوسط 5 بيضات، 20 يوم في الصيف اللي هو فترة تحضير البيض، بعد كده 30 يوم الى 35 يوم الوقت آه، اللي هو فيه انه التغذية، مدة التغذية أو الحضانة بتاعت الأهالي للزغاليل بتكون خلال 30 يوم إلى 35 يوم. طيب طلع كده الزغلول من البيضة واكتمل النمو بتاعه وعزلته عن الأهالي، عند عمر كام يبدأ كمان يبيض. الزغلول الصغير ديتي بمجرد من تحسب له كده من وقت خروجه من البيضة، بتحسب له 4 شهور. العصفور الاسترالي لا اللي هو عالي طبعا يختلف في الطفرات التانية او الدرجات العالية زي الانجليزي والانصاص والفلل والانواع التانية. بتكون طبعا بتاخد من 7 شهور ل8 شهور، او احيانا تصل كده ل10 شهور. انما العصفور الاسترالي العادي اللي هو زي كده بالالوان المختلفة، سواء اللي وراي او الالوان البسيطة اللي هي موجودة معنا دي، ده طبعا بياخد 4 شهور. ويبدأ كده انه يبدأ يتكاثر الذكر مع الأنثى، ويبدأ دورة إنتاج جديدة. طبعا أول عش بيطلع كده أحيانا مش بينجح كله، بينجح كده ممكن فيه بيضة واحدة أو بيضتين، وبعد كده العش اللي بعده يبدأ يشتغل.
طيب ينفع اجوز الاخوات في العصافير الاسترالي؟ هو طبعا الموضوع ده باذن الله انا هخصص له فيديو لانه موضوع مهم جدا. وازاي كده انه في عصافير ينفع اجوز الاخوات مني، وفي عصافير ما ينفعش اني اجوز الاخوات مني، ودي هترجع لموضوع تاني هذكره باذن الله في الفيديو، ولكن باذن الله الوقت وكده هعرضه ليكم. طبعا الافضل اني ما اجوزش الاخوات، الافضل اني ما اجوزش الاخوات لبعض الذكر والانثى. يعني انا عندي مثلا الوان مختلفه من العصافير، بعيدا عن المسميات بتاعتها، سواء العصفور الازرق او الاخضر او الالوان الصفراء او اللاتيني والالبينو او الريمبوات. طبعا اقدر اختار 2 هيطلعوا لي كده لون معين، واتجنب انه موضوع الاخوات، يعني ما اجوش الاخوات لبعض. ولكن باذن الله برضو يعني زي ما قلت لكم اني هصور لكم فيديو هقول لكم ايه الحالات اللي ينفع فيها اني اجوز الاخوات، والحالات اللي ما ينفعش اني اجوز فيها الاخوات باذن الله لوقته. فدي دورة الانتاج من اول ما الزغلول العصفور الاسترالي ديتي طلع كده من البيضة ولحد ما كبر ووضع البيض ودخل في دورة انتاج جديدة. ودي كان الفيديو بتاعني دورة انتاج العصفور الاسترالي. طبعا شفت العصافير دي انا اول ما مسكتها كانت بتعض، لكن خلال دقائق معينة لاني انا مش باذيه، بتعامل معاها كده بهدوء، بديت كده ايه هادي وبلعب معاها. شايفين حتى كده بحط صباعي كده عشان تعض، مش بتعض لان انا مش باذيها ولا حاجه، حست بالامان. وده لو انت حابب كده تجرب عصفور تاخده كده من بدأ ما يكتمل كده، بعد ما يكتمل كده الريش بتاعه تبدأ كده تأكله وبتسقيه تنده عليه بيجيك. يعني لو قلت له اطلع كده هنا اهو اتحرك كده هنا، طبعا انا بميله كده عشان يتحرك لكن لسه خايف هو يعني، فده هياخد وقت طويل، ممكن ياخد معاك لشهر وشهرين على اساس تحفظ العصفور بتاعك وتدربه ويتعود عليك بشكل كبير، ما يستغناش عنك طول ما انت موجود عنده في المزرعة او قريب منه. اتمنى لكم التوفيق دايما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.